متابعين إخواني أخواتي، مرحبا بكم في قناتكم عالم التقنية. مع إلياس من هذه القناة يرحب بالجميع اليوم في هذا الفيديو الجديد. وقبل أن نبدأ الفيديو، أتمنى من الجميع الذين يشاهدون هذا الفيديو والذين يشاهدون قناة عالم التقنية عامة يدخلوا يتابوناو معنا في لاشين ويخليو لنا شي كومونتير زوين، وما تنساوش تفعلوا معكم الجرس وتضغطوا على التوت ديال الكل باش يوصلكم لكل شيء. والفيديو الى عجبكم ديروا ليه لايك فقط، هذا فضل وليس امر. نبدأ على بركة الله اليوم ان شاء الله. كالعادة اليوم في مجال التقنية جبنا واحد التطبيق زوين سميتو ابيكا اكستراكتور. هذا التطبيق كيتيح لك انه مثلا انت دابا تطبيق عندك في التليفون، مثلا عندي بلاي ستور غادي نحولو ابيكا ونصيفطو لاي واحد في واتساب في فيسبوك في اي موقع، ولكن غياخد ليه شويه ديال الانترنت، ماشي بحال الرابط، فهمتني؟ اذا غتصيفطو ليه ويكون يتيليشارجي بشويه ديال الانترنت، مثلا هو ما خدامش بالوايفاي، خدام ب 3 جي ولا 4 جي، غادي تيليشارجي ويبدا يتيليشارجي معاه ويلقاه في الدوسي ديال في واتساب ولا في فيسبوك ولا المهم منين تيليشارجا هو يكون قل من الرابط، يا اما على درايف يا اما على بلاي ستور، روابط على جوجل، على المهم يكون هو كيتسمى داكشي كيحول التطبيقات الى ابيكا. واليوم غادي نشوفوا التطبيق ان شاء الله. نبداو وين غنبدل هاد الصوت اللي عندي. Smart Voice. C'est robot Thomas français. Application. اذا نبداو ان شاء الله كما العاده. انا كنحط جميع الروابط ديالي في كارت ميموار. Rechercher bouton accueil bouton. Mes fichiers. Carte SD. Dossier endroit appuyé de dossier lien appuyé. كالعاده. صوتي Smart. صوتي APK extracteur base APK appuyé 2 fois pour ouvrir. إذا هو التطبيق ديالنا. APK extracteur installer cette application. Installer bouton. التطبيق ديالنا APK extracteur، نضغطو على انستالي. APK extracteur installation. إذا APK extracteur installation. Arrêtez. نتسناو حطيت انستالا ونرجعو باش نديرو ليه فتح. إذا هو APK extracteur applications installer effectuer ouvrir. APK extracteur application installée. إذا نديرو ouvrir bouton. ويطلع لكم chargement des applications. دابا باش يدخلوا لابليكاسيون في APK extracteur. وهذا التطبيق متوفر على جوجل بلاي ستور. إذن بلا ما نبقاو حنا نقلبوا لي حتى كتلقى لي المهم نديرو ريشيرش، نقلبوا على شي تطبيق، نبدل اللغة ديال الكلافي. Talkback activé. Français. Définir sur français. Effet. Talkback est désactivé. Talkback désactivé. J. F. نديرو مثلا شي تطبيق، نديرو مثلا سمارت فويس، نديرو S. نديرو rechercher bouton. إذا effacer la évaluer nous. Bouton. كنقلبو Icône plané comme 50. Icône plané comme hop. Icône sans une comme hop. Icône sans une hop. Icône sans une push hop. Icône sans une set hop. Icône sans une 5 adapté option bouton. Icône sans une sans common hop. Icône sauvegarde et restauration comme option bouton. Icône security login hop. Icône sélection de son comme sec en hop. Icône selfie alarme comme sec 10 hop. Icône service mode comme sec endroit hop. Icône service mode reel option bouton. Icône service Google Play hop. Icône setting CV comme sens hop. Icône shell comme endroit. Icône seal logging comme sec hop. Icône smart manager comme hop. Icône smart car manager hop. Icône smart car service hop. Icône smart voice TTS smart voice.
هنا هو ندير Option اوبسيون ولا كاع Smart Voice. Partager. Information. Smart شنو Voice. نبارطاجي Partager. نبداو تحولوا ابيكا باش غادي تلقاو في فيشي غادي تخرجوا APK Option bouton. Icône Smart Option bouton. Icône SM Core comme Option Icône Smart Voice TTS Smart Voice. غنضغطوا عليه باش يتحول الابيكا باش نلقاوه في ملفاتي فيشي باللغه الفرنسيه. En cours d'extraction. Barre de progression. 0. En cours d'extraction. اذا هو دابا كيتحول ابيكا كيتحول Extraction اكستراكتور vers 2 points storage emulated. تحول Extracted app Smart Voice TTS Smart Voice. تحول دابا الابيكا نخرجوا الاكرون داكاي Appli. Mes fichiers. الفيشي Mes fichiers. Contact. Accueil bout. Mes fichiers. نقلبوا على Carte SD. ستوكاج ولا باراي Stockage de la ولا بعض الاشخاص ستوكاج دو تليفون او Dossier المهم extracted app. نقلب على هاد الدوسي Dossier extracted app. Appuyez 2 fois pour ouvrir. 1. Élément. كندخلوا ليه Dossier Smart Voice TTS. كنلقاو Smart فيه Voice. الدوسي ديال Appuyez سمارت 2 فويس كنلقاو Smart Voice base APK. كنلقاو Remonter d'un الرابط niveau داك bouton. الرابط كنلقاو هنا ابيكا Smart Voice base APK. Appuyez 2 fois pour ouvrir. 188. Remonter d'un niveau bouton. كنلقاو الرابط هنا وكنحددوه Smart ونديرو Voice اوتروز اوبسيون Autres options. اوتروز اوبسيون Partager. نديرو Mes fichiers. بارطاجي Aucune. واحد اللي كاين اصلا Stockage. Partager bouton. ودابا كنلقاو لي زابليكاسيون Bluetooth. WAP. Wi-Fi direct. والمهم لي زابليكاسيون اخرين كنلقاوهم هنا وهذا مكان لا تحويل تطبيق الابيكا للمحافظة على الانترنت للشخص الاخر. فهذا مكان. شكرا لكم اخواني اخواتي متابعين عالم التقنية في قناتكم قناة الجميع. كان معكم الياس من هذه القناة. اعجبكم الفيديو ديروا لايك كالعادة واشتركوا في القناة باش تدعموني ان شاء الله نزيد لقدام وندير فيديوهات افضل وفقط هذه القناة للاستفادة فلا اكثر. نستافدوا الجميع يستافد واللي يبغى شي سؤال يصيفطوا لي في لي كومونتير ان شاء الله نجاوبه. شكرا لكم على المتابعة. الى اللقاء Arrêtez. في فيديو اخر قادم. الى اللقاء.